هذا الاخ من الساكنة ديال دوار لاله عربية، يعني اللي كتعاني من الطريق اللي يعني لا يرثى لها. يعني كاضافه الاخ محمد يعني راه يعني وضح ما به الكفاية. غير اضافه بالنسبة للدراري اللي كيقراو في المدرسة، يعني الدري كيوصل يعني ال niveau ديال السادس يعني كيحبس، يعني ما كيطلعش الاعدادية ولا الثانوية، يعني بحكم انه ما كاينش transport، يعني transport ما كاينش، يعني حدو يعني المجال الحضاري ما كيدخلش عندنا حنا القرية هنا الدوار عندنا حنا، بحكم انه الطريق راه ما كاينش. يعني حنا من هذا المنبر هذا كنطالبوا يعني بالطريق، طريق اللي هي ضروري باش نفكوا العزلة يعني على الدوار هنا. يعني راه الله اللي عالم بحال هذا الدوار هذا، يعني بكثرة، يعني بالاضافة الى انه راه شحال من الناس يعني راه كانت ساكنة هنا ومشات. يعني علاش مشات؟ علاش سمحات في حقها هنا؟ يعني سمحات بحقها هنا، يعني ما كاينش طريق. المسؤولين يعني اللي مكلفة بهذا سميتو، يعني المسؤولين ديالنا حنا راه يا من مرة يعني كنمشيو عندهم وكنطلبوهم، يعني حنا كنوقفوا كنديروا وقفه احتجاجية وكيدخلونا، يعني كيتحاوروا معاهم على وديت هاد الطريق هادي. يا من مرة يعني كيوعدونا، يعني كل مرة كيوعدونا كيقول لك اودي هاد الخطرة ان شاء الله راه الملف راه توضع، راه المشروع يعني ان شاء الله راه من هنا العام الجاي ولا كذا ولا، يعني راه خمسة الولايات، خمسة الولايات هادي. يعني راه خطاب موجه للسيد حسن قده، يعني راه خطاب موجه للسيد حسن قده، يعني باش يعني يرد بالو يعني لا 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 لا، الدائرة 6، الدائرة 6 راه منسيه، الدائرة 6 أقولها وأكررها 100,000 مرة، يعني راه الدائرة راه منسية. يعني الله يرحم الوالدين، يعني شوف بها يعني بعين الرحمة، يعني الله يرحم الوالدين، يعني واخا حق يعني ديال الساكنة، الله يرحم لكم الوالدين، يعني ردوا البال لهاد القضية هادي ديال يعني ديال الطريق. راه يعني يا من مرة قلتوا لينا ودي راه الملف راه توضع، راه حنا راه باقي ما شفنا والو. كل عام يعني كاين في الدراسة، راه يا من مرة قالها، يعني كل عام كنقولوا يعني ان شاء الله الا جينا لهذا الدور هذا راه غادي نلقاو ما احسن، ولكن يعني لا اله الا الله محمد رسول الله، لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. الناس ما كاينش. والو. ما كاين، الناس مساكين كيقروا الدراري. وكنجيو من ولا تايمه من هو ب 30 درهم. الله يرحم. كنجي تالي من تانوت كنركب ب 2400، كنجي مع الخطاف كما قال سي اسماعيل ديك الساعة كيتفل عليك الخطاف من تما حتى الدوار. الدوار عندكم لا واه الحفاري لا واه هادي، فهمتيني ولا لا؟ وعندنا الدراري صغار المخير فيهم كيوصل السادس، وحنا ناس زراوش، حنا ناس زراوش ضعفاء. المخير هنايا كيوصل، ما كاين حتى حاجة واحدة ما وصلهم. المخير هنايا كيوصل السادس كيحبس. كيحبس القراية. ها من هذا. اش كيديروا لهم؟ كيهزوا الدري الصغير كيمشيو كيصيفطوه يسرح، كيصيفطوه للدار البيضاء يخدم ب 40,000 ريال، فهمتيني ولا لا؟ الدري حدو السادس كيحبس. اش نقول لك؟ انا لله وانا اليه راجعون، حسبي الله ونعم الوكيل. شوفوا بين الرحمة، شوفوا عينا بين الرحمة، الله يجزيكم بخير، شوفوا عينا بين الرحمة، الله يرحم السيد العامل كنطلبوا السيد العامل يشوف من عين الرحمة. السيد العامل، السيد العامل كنعرفوه راجل مزيان، كيعاودوا عليه الناس راجل مزيان، ما عمرو جا عندنا، ولكن حنا بغينا يجي عندنا يشوف. حنا بغينا سعد. الله يرحم الوالدين، يجي هنا واحد الطريق، يجي في هاد الطريق السي عمر، يعني تا هو باش يشوف يعني حنا واش كنهضروا، يعني هادشي راه واقعي ولا. ساكنات ساكنات دوار لاله عريبه، الله يجازيك بخير، ضرب عندنا شي دويره، الله يجازيك بخير، جي دوز الطوموبيل ديالك في هاد الطريق هادي، الله يجازيك بخير، وشوف انت واش بغيتي تعاود ولا لا. واخا الطوموبيل ديال الطوموبيل واخا ديال الدولة، شوف واش غتبغي تعاودها من هنا ولا لا. حنا كنخرجوا من ال péage ديال l'autoroute، كنجيو من اكادير كنخرجوا من ال péage ديال l'autoroute، كنضربوا حتى المنتانوت، حتى المنتانوت، وندوروا لتاقنور الدويران، لتاقنور حتى الحرش دوار، عاد كنجيو هنا. كلشي الجيران عنده، كلشي الجيران عنده، كلشي الدوار، كلشي الدواور الكودرون. وكنمشيو حتى لتافراوت، كنمشيو حتى لتافراوت، كنمشي ليتباها، كلشي كتلقى الطرقان بالكودرون. حتى لهاد الدوار ما عرفناش درنا لهاد الجماعة هادي، هاد الجماعة هادي ما عرفناش شي حسابات بيناتنا، ما عرفت الدائرة 6 ما عرفناش. لا اله الا الله محمد رسول الله. الله يرحم الوالدين. ما عرفناش اشنو المشكل عندنا مع هاد الناس هادو. عاش الملك، عاش الملك، عاش الملك، عاش الملك. وكنطلبوا من هاد المسؤولين ديال الجامعة ديال الفيفا الله يهديهم، الله يهديهم علينا، راه الله كيسامح وحنا ما درنا لهم والو. الحمد راه ديما كنطلعوا العضو من هنايا، ولكن الطريق راه ما عمرها تقدت ابدا. السلام عليكم ورحمة الله. كنطلبوا القرويه وكنطلبوا البرلمان، هذه الطريق هذه يشوفوا منها، راه الناس مساكين محكوكين، والناس مساكين يمشوا للسوق، والو مساكين كيعيطوا على الخطابة يبغي كاع يجيهم، والمراة مسكينه الا بغات تنفس ولا شي حاجة ما كاين كاع اللي يديها، كتبقى هنا على 4 السوايع ولا 5، يا ربي يكون اللي يعتقها. ولا حنا جينا من إيمينتانوت، كنجيو من الدار البيضاء كنزلوا تما في إيمينتانوت، ما كاين اللي يجيبنا، كيقول لك الخطاب خصك تعطيني 15 فرنك، حنا كنجيو غير 100 درهم. ولا عنده شي حاجة الانسان بغى يوكل بهيمات، بغى يجيب الماكلة، ما كاين اللي يجيب والو، الخطافه ما كاينينش. السلام عليكم ورحمة الله. ساكنة دوار لاله عريبه، جماعة تابعين للجماعة ديال السعيدات، جماعة نفيفه، اقليم شيشاوه. تنعانوا بزاف ديال المشاكل، ومن بينهم هذا المشكل، مشكل ديال الطريق. المشكل ديال الطريق راه كما شفتوا معنا، راه الطريق كلها محفره، راه كاين الواد، والطريق تقريبا فيها 5 كيلومتر وكلها محفره، يعني من 11 سنتي حتى للدوار ما مقاداش الطريق. تتحطك طاكسي، مثال تتحطك طاكسي حدا الكودرون، وباش توصل للدوار تتخصك ساعة ولا ساعة ونص ديال الطريق على رجليك. ولا كانت عندك التقضيه تيتلاقى معك شي واحد من البلاد، شي واحد من الدوار، الا دار معك مزيان بشي بهيمة ولا شي حاجة، وتتبقى تسناه في شي ساعة اخرى ولا ساعتين، يعني راه الناس تيتكرفسوا بزاف. وملي تتكون شي مراة بغات تولد في الدوار، باش تعيط l'ambulance خاصها توصلك ساعتين ولا 3 سوايع باش توصلك للدوار. وحنا تنطالبوا يعني سالمين، يعني تنطلبوا من هذا المنبر ديالكم، تنطلبوا الرؤساء ديال الجماعات ديالنا، جماعة السعيدات وجماعه نفيفه وسيد العامل اقليم شيشاوه جهة مراكش تنسيفت الحوز، يجوا يدوروا اطلالة على هذا الدوار، على هذه الطريق هذه، يدوزوا منها، يشوفوا الحالة اللي تيعانوا منها الناس ديال الدوار، ويراقبوها ويشوفوا. يعني ماشي حنا نشوفوهم مده 5 سنين ويغبروا علينا، خاصنا يجيو.